مش بحب احكي عن حياتي الخاصه، بس انا حبيت اقول كده علشان الناس تستفيد. واي واحده ست هتتطلق تعرف كويس قوي اللي ليها واللي عليها. لو جوزك اغنى منك وعنده فلوس يجيب محامي، انسي ان الحكومه تعين لك محامي. انا المحامي بتاع جوزي او طليقي لما دخل على القاضي المحامي خده بالحضن وباسوا بعض، وبعد شويه طلع لي $90. انا كانوا 3 ولاد في سن اقل من السن القانوني كانوا بيدوني $300 على الثلاثه. $300 كنت ممكن اروح اخدهم اكلهم في مطعم بيهم. شقيت وتعبت وطلع عيني علشان اعمل حاجه لاولادي. عملت الحلم اللي كل الناس كانت بتحلم بيه، جبت لعيالي بيت. هل انا اقدر لحد النهارده اخد بالي من البيت ده؟ هل انا اقدر اصرف على بيت؟ تعالوا شوفوا دلوقتي. لو ما اتجوزتش مش هعرف اصرف على البيت ده، اوكي؟ ولو سكنت بره هسكن بايجار وهيطلع عين امي، بدفع فلوسي بتترمي في الارض على الايجار. الدنيا صعبه وظلم وقهر. بامكانيات جوزي او طليقي الماديه عشان هو غني عارف يجيب محامي يهودي يدفع له فلوس كتير قوي علشان يمنع عني الفلوس، علشان يجبرني انه احنا نرجع، وانا مش هرجع. فانا من 2013 انا بعاني. عييت ومرضت مرض خطير، ما عرفتش الاقي حد يساعدني في الوقت ده. 3 سنين انا قاعده في البيت مش بشتغل. طرقت باب كل الاماكن اللي ممكن الاقي فيها مساعدات، ما حدش بيساعدك. قوم يا حبيبي، قوم يا بابا، طبطب على نفسك واغسل وشك والبس وانزل اشتغل، شمر واشتغل لو هتمشي بعصايه. ما حدش بيسأل على حد. عايز هي دي الغربة؟ هي دي الغربة، هو ده الوجع. ما فيش جار تخبط عليه تقوله تعالى خد بالك من عيالي. ما حدش بيساعد حد، ما حدش بيقف جنب حد. من الاخر امريكا مش زي ما انتم متخيلين. والله اني ما بقول الكلام ده علشان الناس اللي جايه من بره تقول لك ده مش عايزيننا نيجي. يا سيدي تعالى شيل زي ما احنا شايلين، ده احنا شايلين زفت على راسنا. تعالوا شوفوا الست متمرمطه ومتهانه ازاي. ما تصدقوش بالحريات اللي بتقول لك امريكا وامريكا، واللي مش مصدق اهلا بيه. يا رب كل الناس تيجي، يا رب كل الناس تيجي.